السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي الطلبة والطالبات، معكم مستر محمد سعيد. إن شاء الله النهاردة احنا هناخد درس مهم جدا في دروس القواعد في اللغة الإنجليزية، وناخد زمن من أشهر الأزمنة وهو زمن المضارع التام. زمن المضارع التام بيستخدم للتعبير عن فعل حدث وانتهى وما زال له أثر. بيتكون من إيه زمن المضارع التام؟ بيتكون من هاز أو هاف ورقم التصريف الثالث. بيتكون من هاز أو هاف ورقم التصريف الإيه؟ الثالث. هاز بتيجي مع الفاعل المفرد، وهاف بتيجي بعد الفاعل الجمع زي هي وشي وإت، وأي اسم مفرد بيجي معاهم هاز. والفاعل الجمع أي ويو وي وزي، وأي اسم جمع يجي معاهم إيه؟ هاف. ولازم يجي وراهم التصريف الثالث. احنا مش هنشرح الزمن، احنا هنشرح ازاي تعرف تحل في الامتحان. في كلمات دالة على زمن المضارع التام، وكل كلمة من الكلمات دي ليها موقع في الجملة بتيجي فيه مختلف عن التاني. يعني عندي just وalready ونيفر وإيفر بيجوا في الجملة المثبتة بين الهاز والهاب والتصريف الثالث. just يعني للتو، already يعني بالفعل، نيفر يعني أبدا، وإيفر يعني أبدا. لكن خلي بالك إن إيفر لازم تيجي في الجمل اللي فيها تفضيل. يعني إيفر أصلا مكانها في السؤال بهل بعد الفاعل وقبل التصريف الثالث، بس ممكن تيجي في الجمل المثبتة لو في تفضيل قبل منها. وطبعا دي مسألة مشهورة جدا في الامتحانات، لأنها بتجمع جرامر بتاع المقارنة والتفضيل مع الجرامر بتاع المضارع التام. يعني ايه تفضيل؟ يعني لو جاب لي منها ذا بيست او ذا موست او ذا فيرست، وبعد كده اخد هاف وايفر والتصريف الايه؟ الثالث. او لو جاب مثلا قبل منها نو بادي مثلا هاز، ما ينفعش اقول نو بادي هاز نيفر، انما بقول نو بادي هاز ايفر، لان جه نفي ونيفر معناها نو، ما ينفعش اجيب نو بادي مع نيفر. يبقى في الحاله دي بقول نو بادي هاز ايفر. وبيجي وراهم التصريف الثالث. يعني هاز وهاف بيجي بعدهم جاست واوريدي ونيفر وايفر، وبعدين التصريف الثالث. التصريف الثالث اي فعل منتظم بينتهي بايدي، وزي دن يعني فعل، وهاد يعني تناول، وجان تو وبين تو. جان تو معناها ذهب ولم يعد، وبين تو معناها ذهب وعاد. ايه الامارات اللي بتيجي في الجمله؟ لو لقيت نوت هير يعني مش موجود هنا، يبقى باخد جان تو. ولو لقيت there he is still there لسه هناك، برضو باخد جان تو. ولو لقيت he will be back هيرجع كمان شويه، يبقى اخد جان تو. ولو لقيت he is here هنديهولك مثلا، باخد ايه؟ بين تو. ولو لقيت he came back رجع، يبقى اخد بين تو. طبعا جان تو بين تو من الاسئله المشهوره جدا في امتحانات الثانويه العامه. ده بالنسبه للجمل المثبته. الجمل المثبته يجي جاست اوريدي ونيفر وايفر. وفي الجمل المثبته برضو بيجي ليتلي وريسنتلي وسو فار وبيفور واوريدي. من الكلمات الدالة على زمن المضارع التام ليتلي مؤخرا، ريسنتلي حديثا، سو فار حتى الآن، بيفور من قبل، واوريدي يعني بالفعل بيجوا في نهاية الجملة المثبتة، يعني قبل منهم هاز أو هاف والتصريف الثالث. بالنسبة للجمل المنفية بيجي فيها يت بتيجي في الجمل النفي. يعني ايه في النفي؟ يعني لما يبقى فيه هازنت او هافنت وتصريف ثالث باخد يت او بيفور او سو فار، وممكن برضو يجي ليتلي وريسنتلي. بس اشهر الكلمات اللي بتيجي في الامتحان هي مين؟ يت معناها حتى الان، يبقى يت بتيجي في الجمل المنفية يعني اللي فيها هازنت او هافنت وتصريف ثالث. بالنسبة للسؤال بهل، في كلمات بتيجي في السؤال بهل زي كلمة يت برضو بتيجي زي ما بتيجي في النفي بتيجي في السؤال بهل. يعني ايه سؤال بهل؟ يعني الجملة تبدأ بهاز أو هاف، وبعدين السبجكت، وبعدين التصريف الثالث، وفي الآخر آخد ايه؟ يت. وممكن اوريدي تيجي في السؤال بهل بس في جمل الدهشة. يعني لو لقيت اميزنج وعلامة تعجب، أو واو وعلامة تعجب، في الحالة دي في السؤال بهل باخد مين؟ اوريدي. وايفر بتيجي في السؤال بهل بس بين الفاعل والتصريف الثالث. تمام كده؟ ده بالنسبه للكلمات اللي بتدل على زمن المضارع التام. في عندنا كلمتين تانيين بيدل على زمن المضارع التام، وهم سنس وايه؟ وفور. يعني ايه سنس؟ يعني من مثلا، لما اقول مثلا من الساعه 1 من يوم الاربع من شهر مايو من سنه 2015، او من ساعه ما كنت في اسكندريه، يجي وراها وقت محدد. وقت محدد يعني الساعة 5 أو يوم الاثنين أو شهر مايو أو سنة 2020. ويجي وراها last year. يعني ايه last year؟ يعني من السنة اللي فاتت.
كلمة لاست يير هنا وقت محدد لأن ما عرفهاش، يبقى تاخد سينس، وسينس تشايلد هود يعني منذ الطفولة، ولما يجي وراها تصريف تاني يبقى في الحالة دي باخد ايه؟ سينس. وخلي بالك ان سينس لازم يجي قبلها هذا وهاب وتصريف تالت. كلمة فور معناها منذ، بالبلدي كده معناها بقالي 3 ساعات، بقالي 4 أيام، بقالي 5 شهور، بقالي 6 سنين، أو بقالي مدة طويلة. بيجي وراها for 3 hours، for 5 days، for 7 months، و for the last year. يعني لو جاب last year بس دي كده وقت السنة اللي فاتت مدة، ودي كده وقت محدد ياخد سنس. انما لو قال the last year طوال السنة اللي فاتت كلها يبقى دي كده بقت مدة محددة تاخد ايه؟ for. ولو جاب a long time برضو اخد for. ولو جاب as long as I can remember من وقت ما افتكر هنا باخد for. وبرضو for لازم يجي قبلها هذا وهاب وتصريف ايه؟ تالت. في عندي كلمة زي سنس بالظبط اللي هي كلمة ان، بيجي وراها سنة محددة يعني 2010 2015 او 2010 2015 او 2023، يعني لازم يكون سنة ماضية بيجي ان. بس لازم اخد بالي ان ان بيجي وراها تصريف تاني، لازم يجي قبلها verb to. وزي فور كلمة اجو، كل الكلمات اللي بتيجي بعد فور بتيجي قبل اجو، بس في فرق ان كلمة اجو بيجي قبلها برضو تصريف تاني فعل ماضي. يعني هنا قلت فور 3 hours، هنا قلت 3 hours ago. هنا قلت فور 5 days يبقى 5 days ago. هنا قلت 7 months يبقى هنا ايه؟ 7 months ago. هنا بقول ايه؟ فور 9 years، هنا 9 years ago. هنا فور a long time، هنا a long time ago. بس الفرق ان فور بيجي قبلها هاز وهاف تصريف ثالث، واجو بيجي قبلها ايه؟ فيرب 2. تعالوا نشوفوا ايه الفرق او ايه وجه التشابه بين سينس وان وفور واجو. لما اقول انا بدات ادرس لغه انجليزيه بقالي مثلا، او بدات ادرس لغه انجليزيه من سنه 2012، اقول I started learning English. I started learning English. I started learning English in 2012. أنا بدأت أدرس لغة إنجليزية من سنة 2012. هي لما أقول I have learned أو learned. I have learned English. أنا بدأت أتعلم إنجليزي since 2012. أنا بدأت أدرس إنجليزي من سنة 2012، نفس المعنى بالظبط. هنا بدأت سنة 2012 بس لسه لغاية دلوقتي بدرس، عشان كده قلت have learned. وهنا بدأت الفعل هنا تصريف تاني لأن البداية انتهت بس التعلم لسه موجود، عشان كده ما ينفعش أقول I learned. لو قلت I learned معناها إن أنا خلصت دراسة إنجليزي سنة 2012، عشان كده حطينا الفعل ايه؟ started عشان يبقى المعنى مظبوط، وان انا لسه بدرس لغايه دلوقتي. انا بدات فقط في 2012 لكني ما زلت ادرس. يبقى الجملتين دول ليهم نفس المعنى بالظبط. نفس الكلام لو قلت مثلا I began زي started بالظبط. انا بدات to learn، انا بدات في تعلم اللغه الانجليزيه من كام سنة كده؟ من 2012 لغاية النهاردة، يبقى 12 years ago، يعني بقالي 12 سنة. هي أنا قلت هنا بيجان عشان كده، أو لما جبت أجو قلت بيجان ده تصريف تاني. هي بالظبط لما أقول I have learned English for 12 years، يعني أنا بقالي 12 سنة بدرس لغة إنجليزية. الأربع جمل دول معناهم واحد. أنا بدأت دراسة لغة إنجليزية سنة 2012. هي لما أقول أنا بدأت أتعلم إنجليزي من 12 سنة. هنا لما أقول مثلا أنا بدأت أتعلم إنجليزي من سنة 2012. هي لما أقول أنا بدأت أتعلم إنجليزي بقالي 12 سنة. الفرق إن هنا إن وأجو يجي وراهم قبلهم تصريف تاني، إنما سنس وفور يجي قبلهم إيه؟ هاز وهاب والتصريف التالت. تعالوا نشوفوا أهم التريكات الخاصة بزمن المضارع التام واللي بتيجي كتير جدا في الامتحانات. لما يقول لي
a moment ago. هي بالظبط لما يقول لي has أو have just والتصريف الثالث. يعني بس a moment ago بيجي قبلها تصريف ايه تاني؟ يعني لما يقول the train left، طبعا left ده تصريف تاني. the train left the station a moment ago. القطر لسه طالع من المحطة اللحظة ده اهي. ago بتدل على الماضي البسيط، يجي قبلها تصريف تاني. وهي بالظبط لما اقول the train have just left the station، القطر لسه طالع من المحطة. لما يجيب لاست وراها تصريف تاني بالظبط هي نفس المعنى لما يجيب hasn't او haven't والتصريف الثالث وبعدين since ونفس المدة. يعني لما اقول I last ate sushi when I was in Hurghada، انا اخر مرة اكلت فيها سوشي لما كنت في الغردقة، بالظبط نفس المعنى. هنا قلت ate I last ate ده تصريف تاني وجي بعد last اخر مرة اكلت فيها سوشي لما كنت في الغردقة. هي بالظبط لما اقول انا ما اكلتش سوشي من يوم ما كنت في الغردقه. I was in Hurghada هنا جاب when وهنا جاب since. ايه الفرق بينهم؟ when بيجي قبلها تصريف تاني، انما since يجي قبلها has او hasn't او haven't والتصريف الايه؟ الثالث. الملحوظه الثالثه لما يقول لي it's 3 weeks او it's a year since وراها تصريف تاني. هي لما اقول hasn't او haven't والتصريف الثالث وبعدين for والمده. يعني لما اقول it's 3 years since I visited أسوان، بقالي 3 سنين ما زرتش أسوان. او انا اخر مره رحت أسوان من 3 سنين. هي لما اقول انا ما زرتش أسوان بقالي 3 سنين. هنا جاب it's 3 years وبعدين since وبعدين تصريف تاني، نفس المعنى لما اقول I haven't visited have وتصريف haven't تصريف ثالث وبعدين for ونفس المده اللي دي كده اللي هي مثلا لو قال it's a year يبقى for a year. الملحوظه الرابعه لما يقول لي since وراها تصريف تاني، يعني since ممكن يجي وراها تصريف تاني وهناك في الجمله الثانيه هذا وهاف وتصريف ثالث. زي لما يقول لي مثلا since I started to write poetry، يعني من يوم ما بدات اكتب شعر. I have written 3 poems، أنا كتبت 3 قصايد. ممكن أحط هنا already بالفعل، يعني من يوم ما بدأت أكتب شعر كتبت 3 قصائد. هنا since جه وراها تصريف تاني والجملة التانية لازم يجي هذا وهذا تصريف ثالث. ممكن since تيجي في نص الكلام يجي وراها تصريف تاني ويجي قبلها هذا وهذا تصريف ثالث. ودي الملحوظة الخامسة. I have written 3 poems، أنا كتبت 3 قصائد. since I started to write poetry، من يوم ما بدأت أكتب شعر. أو I have written 3 poems، كتبت 3 قصائد. since I wrote poetry، من يوم ما بدأت أكتب شعر. خلي بالك بقى من since دي. since دي معناها منذ، وsince دي معناها منذ، إنما since دي معناها إيه؟ لأن. يجي قبلها تصريف تاني. الفرق بين since دي وsince دي يجي قبلها has وهاف وتصريف ثالث، يجي وراها تصريف تاني. انما since هنا جه وراها تصريف تاني، ما ينفعش يجي وراها تصريف تاني. يجي وراها was او were وفيرب ing. يعني لما اقول انا ما قدرتش ارد على التليفون I couldn't answer the phone since I was giving a speech، لان انا كنت بقول خطبه. او as او because، يعني هنا since معناها لان بتساوي as او because I was giving a speech. اخلي بالي بقى من when يجي وراها برضه تصريف تاني، بس يجي قبلها تصريف تاني. خلي بالك من الملحوظات دي مهمه جدا. I last ate sushi when I was in Hurghada، انا هنا جاب when يجي قبلها ate تصريف تاني وبعدها was تصريف ايه تاني. ده بالنسبه للملحوظات. في ملحوظه ما قلناهاش وهي الكلمات اللي بتيجي في الاستفهام. لما اجي اسال على ان او اجو او اي كلمه من الكلمات الداله على الماضي البسيط بسال بكلمه ايه؟ when، يعني متى. لما اجي اسال على since او for بسال بكلمه since when، معناها منذ متى. خلي بالك من since when. او for how long بقالك قد ايه، او how long ago يعني من قد ايه او منذ متى. تمام كده؟ كلهم نفس المعنى. اسمها ايه الكلمه دي؟ since when، ودي for how long، ودي اسمها how long ago. تعالوا نحلوا على التمارين على زمن المضارع التام ونشوفوا ايه هي الاهم واشهر الاسئله اللي جت في الامتحانات السنين اللي فاتت. انا عندي اول سؤال هنا بيقول لي ايه؟ بيقول علي
been at home for a week. علي في البيت بقاله أسبوع. since he، قلنا since يجي وراها ايه؟ تصريف تاني، لأن since لما يجي قبلها has أو have اللي هي دي كده، اللي هي since دي جاب since اهو، since جه قبلها has أو have وتصريف تالت، يبقى وراها تصريف تاني، يبقى آخد broke. الجملة اللي بعدها جاب فور دي من الكلمات اللي بتدل على زمن المضارع التام. فور من الكلمات اللي بتدل على زمن المضارع التام، يبقى اخد قبلها هاز او هاف والتصريف الثالث يبقى اقول هاز ليف. اللي بعديها لما يجيب عدد مرات حدوث الفعل وعندي كلمة سو فار برضو من الكلمات اللي بتدل على المضارع التام، يبقى اخد هاز او هاف والتصريف الثالث. اللي بعدها جايب لي ايفر بروكن ده تصريف ثالث، يبقى ما ينفعش اخد دو ولا اخد ديد، يا اما هاز يا اما هاف، واليو جمع يبقى اخد هاف. الجمله اللي بعدها سادلي ماي اونت هاز بين جاب هنا هاز وتصريف ثالث، وجاب هنا فيرب تو، يبقى مين اللي يجي قبل منه هاز وتصريف ثالث وبعد منه فيرب تو؟ قلنا سينس، يبقى اخد هنا سينس. هاف يو فينيشد يور تاسك، وجاب في النهاية، احنا قلنا مين اللي بيجي في نهاية الجملة؟ يا إما في نهاية السؤال بهل have you finished your task، سؤال بهل وعايز في نهاية السؤال بهل، يا إما yet يا إما already. بص خلي بالك جايب إيه؟ واو، هنا في دهشة، يبقى أختار إيه؟ already، ما أختارش yet، لأن السؤال بهل في نهاية السؤال بهل في الدهشة بختار، لو جاب amazing أو واو أو great بختار already في نهاية السؤال بهل. الجملة اللي بعدها نادين really loves this book، نادين بتحب الكتاب ده، وجاب هنا many times قرأته كذا مرة. طبعا جاب many times كذا مرة يعني الفعل اتكرر، يبقى ياخد تصريف ثالث، يبقى has أو have وتصريف ثالث. لما يجيب عدد مرات حدوث الفعل يبقى ياخد مضارع تام، زي finished their work yet، جاب هنا كلمة ايه؟ yet، واحنا قلنا yet بتيجي في نهاية الجمل المنفية، يبقى لازم اخد hasn't أو haven't. هو جاب اصلا كمان تصريف ثالث، يبقى اخد haven't. السؤال اللي بعد كده لما يقول لي في السؤال اللي بعد كده بيقول he abroad since his graduation، يعني جاب since وراها وقت محدد سنة 2000 وما عندوش نية يرجع تاني، يقول هو سافر من يوم ما اتخرج ومش ناوي يرجع. هنا معناها ان هو ذهب ولم يعد. He has no desire to return، ليس لديه نية للرجوع، يبقى معناها ان هو لسه هناك، يبقى ياخد gone to، يبقى ياخد has gone عشان خاطر هنا مش ناوي يرجع، هو لسه موجود هناك. الجملة اللي بعدها زياد is the most، جاب the most، احنا قلنا لما يجيب the most في الحالة دي باخد ايه بعد have؟ ever، يبقى هنا اخد ايه؟ ever، لان هنا في تفضيل the most. my cousin has lived، ابن عمي ساكن بره، وجايب his childhood، طبعا كلمة childhood من الكلمات اللي بتدل على since، يبقى ياخد since. اللي بعديها I set up my company I have employed، جاب هنا have وتصريف ثالث وهنا تصريف ثاني، يبقى اخد مين؟ قلنا لما يجيب في الجملة الثانية هذا تصريف ثالث وقبلها تصريف ثاني يبقى اخد since. الجملة اللي بعدها it's 3 weeks، يعني من 3 أسابيع. it's 3 weeks التعبير اللي قلنا عليه الملحوظة الثالثة، it's 3 weeks وجاب since، يبقى اخد وراها ايه؟ تصريف ثاني، يبقى اخد moved. اللي بعدها it's the first time، جاب كلمة first، وقلنا first من الكلمات اللي بتدل على ever. it's the first time he has ever visited، أول مرة يزور أمريكا. اللي بعديها nobody has said that to me before، محدش قال لي الكلام ده قبل كده. طبعا احنا قلنا برضو لما الاقي nobody لازم اخد ever، لان ما ينفعش اقول nobody never، يبقى ever بتيجي في الاثبات لو جاب تفضيل او جاب كلمة nobody او no one، يعني لو جاب نفي قبلها. الجملة اللي بعدها I haven't seen علي، ما شفتش علي. the last time، طبعا جاب the last، كل اللي هيشوف كلمة the last هياخد فور غلط. هو جاب بعد the last تصريف تاني، يبقى الأولوية هنا لمين؟ لسنس، جاب هنا تصريف تاني يبقى الأولوية لسنس. اللي بعدها
انا طاير فوق السحاب. اي ذا ريس، انا كسبت السباق. هنا ده فعل له اثر. انا دلوقتي فرحان، لسه فرحان لغايه دلوقتي، يبقى اخد هاف 1 مضارع تام حدث وله اثر. ماي تيتشر از انجري، الاستاذ بتاعي زعلان مني. يبقى هنا برضو المدرس زعلان لان انا عملت حاجه زعلته، اللي هي مضارع تام حدث وانتهى وله اثر، ان هو لسه زعلان عشان اسم مضارع. هاني راح النادي. هو رايح ماشي في طريقه دلوقتي. جاب كلمه ذير. قلنا لما الاقي كلمه ذير اخد ايه؟ جن تو، ذهب الى النادي ولسه رايح في طريقه. هاز يور انت ايفر بين تو ايطالي، هل عمتك راحت ايطاليا؟ بص السؤال ده خداع جدا. بيقول لي هل عمتك سافرت ايطاليا قبل كده؟ قال لي ايوه، راحت من 3 أسابيع او راحت هناك من اسبوع. احنا قلنا ارجو اهي لازم يجي قبلها ايه؟ تصريف تاني، مع انه سالني بهاز والتصريف التالت، بس جاب في الرد اجو، يبقى لازم اخد هنا ايه قبل اجو؟ تصريف تاني، يبقى واز. اللي بعدها انا استخدمت نضاره اخويا وايل ماين، لان نضارتي مالها بقى؟ كانت بتتصلح. وايل بيجي وراها واز والاي ان جي، واز او وير والاي ان جي، يبقى واز بينج بريبيرد او ريبيرد، اسف. ليه بقى قلنا واز بينج ريبيرد؟ عشان خاطر النضاره بتاعتي هنا مفعول، هي اللي وقع عليها الفعل، يجي وراها واز بينج والتصريف الثالث. 20 years have passed away، 20 سنه مرت، وجاب وراها فيرب 2. مين اللي بيجي قبلها؟ هاز وهاف وبعدها فيرب 2 since. اللي بعديها ماي انكل هاز جات بيتر سينس، جاب هاز وتصريف ثالث وبعدين سينس. وجاب العمليه لازم يجي هنا فيرب 2. اللي عندي الفيرب 2 العمليه فعلت ولا فعلت؟ يبقى اخد was done، لان العمليه هنا مفعول، يجي بعدها فيرب to be وتصريف ثالث اللي هو مبني للمجهول. my mother ill all week، ماما تعبانه طول الاسبوع. هتروح للدكتور النهارده بعد الظهر، يبقى ماما لسه لغايه دلوقتي تعبانه، يبقى has been ill. احنا فيزيت التصريف ثالث، يبقى اخد هاز او هاف، والوي جمع يبقى هافنت. اللي بعديها هو ساكن دلوقتي في باريس، خلي بالكم دلوقتي ساكن مضارع. he has there since، راح هناك من 2001، يبقى هو دلوقتي ساكن في باريس، يعني لسه ما جاش، يبقى اخد ايه؟ has gone، ذهب ولم يعد. بيقول هنا it's a long time، وجاب احنا قلنا اهو اتس كذا وبعدين سينس وتصريف تاني، وجاب هنا فيرب 2، يبقى اخد ايه؟ سينس اي لاست سو يو. تميت احمد، مش هتقدر تقابل احمد دلوقتي. ليه؟ لانه راح النادي ورجع ولا لسه ما رجعش، مش هيقدر يقابله، يبقى لسه ما رجعش، يبقى اخد جان تو. الجمله اللي بعدها جايب ليتلي، بيقول ايه؟ احنا ما قابلناش، احنا ما قابلناش صاحبنا من زمان، ده لسه بعيد، يبقى يا اما طبعا هو قال ايه؟ ليتلي، هو بيخيرني هاف ميت قابلناه ولا ما قابلناهوش، بيقول ده هو ساكن بعيد، يبقى هافنت عشان المعنى. اي هاف نون هيم، انا اعرفه، جاب هاف وتصريف ثالث، وجاب هنا فيرب 2، يبقى اخد ايه؟ since. اللي بعديها my father will come home the day after tomorrow، بابا هيرجع، قلنا will be back، هيرجع. اللي بعديها راح نيويورك، يبقى has gone to. قلنا المسائل دي مهمه جدا، جان وبين لازم اركز عليها، هي اكتر من 5 اسئله في امتحانات السنين اللي فاتت. بابا لسه هيرجع، will come زي will be back، تمام، او will come back، يبقى هو لسه هناك، يبقى gone to راح ولسه ما جاش. I have seen this football match, let's watch something else. أنا بالفعل شاهدت المباراة دي. طبعا هنا بقول إيه؟ يلا نشوف حاجة تانية، يبقى شاهدها، يعني ايفر ما ينفعش تيجي لأن لا في تفضيل ولا في نو بادي، ونيفر طبعا هنا أنا عمري ما شفت الماتش، يلا نشوف حاجة تانية، ولا أنا بالفعل شفته اوريدي، بتيجي بين الهاز والهاف والتصريف الثالث. اللي بعديها nothing like this، جاب nothing
يبقى قلنا لما الاقي nothing او nobody او no one اخد ايه؟ ever، لان جايب نفي يبقى اخد هنا ever، ما ينفعش اخد never. اللي بعديها we have taught at this school جاب a long time، وقلنا a long time من الكلمات الدالة على for. اللي بعديها we have taught at school جاب سنة. مين اللي بيجي بعديه سنة؟ since هي اللي بيجي وراها سنة لان جاب has وهاف التصريف ثالث. اللي بعديها جاب 4 years. أنا سكنت في محافظة هنا بقالي سنين. أنا I don't live in قنا now، أنا مش ساكن هناك دلوقتي. طالما هنا أنا مش ساكن هناك دلوقتي، هو بيقول أنا مش ساكن هناك دلوقتي، يبقى الفعل ده انتهى ولم يعد له أثر، يبقى ما ينفعش آخد مضارع تام، آخد ماضي بسيط. والجملة اللي بعدها برضو هنا بيقول إيه؟ أنا ساكن في هنا بقالي سنين، أنا لسه ساكن هناك، يبقى ده بدأ ولسه ليه أثر، يبقى آخد هاف ليف. ده يفهمني الفرق بين الماضي البسيط والمضارع التام. ده انتهى وما عادش ليه أثر لأن أنا ساكن دلوقتي في حاجة غير هنا، وده لسه ليه أثر لأن أنا ساكن في هنا، يبقى ده ياخد ليف وده ياخد هاف ليف.